السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نتعرفو على كيفاش يمكن لينا نصاوبو واحد السويفي اللي غيبقى يتعمر اوتوماتيكمون. فمثلا هنا في هذا الفيشي هذا عندي واحد السويفي مونسيال ديال شهر تسعة. فهنا مثلا عندي اليوم 1 شهر 9/2020. عندي هنا في هذا الملف ديال الشهر هو هذا، ثم عندي باقي لي فيشي ديال الأيام ديال الشهر حتى 31. فبمجرد أنه كنسالي بالفيشي اللي كنعمر ديك لا جورني كاملة، كنجي كنحل هاد السويفي هذا اللي هو هذا، ثم كيطلعو ليا هاد لي دوني بوحدهم بلا ما كنعمرهم مانييرمون، بلا ما كندير لا كوبي لا كولي لا والو. باغ اكزومبل إلا لاحظتو معايا هاد لي جورني هادو ديال لو 2 لو 3 و لو 4 راهم خاويين. إلا جينا لهنايا وحلينا في هاد الدوسي هادوك لي جورني اللي ديجا خدمناهم عمرناهم، باغ اكزومبل لا جورني ديال لو 2 غادي نحلوها. هانتوما هاديك لا جورني خدمت فيها باغ اكزومبل مثلا درت الحساب مع هاد لومبلويي، دخلت هاد لي كونتور توالى وجميع المسائل باش خدمت هداك النهار. مثلا هاد الفيشي هذا ديال واحد لاليني عمرتو بلي مونطون ديالو لي كارت بونكير لي كارت افريقيا. انا كنعطيكم مثال ديال السطاسيون كيفاش كنديرو السويفي ديال السطاسيون. كذلك بالنسبة لديك البرودوي اللي بعت فهاد انايا عمرتهم. وبالنسبة للستوك فينال وستوك انيسيال هادشي كنخدم به كامل. اون فوا كنسالي بداك لو فيشي كنجي كنحل هاد السويفي هذا وكيدوزو ليا المعلومات بوحدهم لهنايا. فهنايا قبيله وريت لكم بان هادي راه كانت خاويه، هي خرجوا لنا طلعوا لنا المعلومات هنايا. نفس الشيء بالنسبه لا جورني ديال لو 3 و لو 4 اللي ديجا عمرناهم. اليوم لو 5 مازال معمرناش، دونك غادي نرجعو نحلو لو 3 و لو 4 باش تشوفو بأنه المعلومات كيدوزو اوتوماتيكمون لداك لو فيشي بلا ما كنقيسو. هنا غادي نحلو لا جورني ديال لو 3 هي هادي، ونحلو لا جورني ديال لو 4 وغادي نرجعو للسويفي ديالنا. هما لي دوني ديال لا جورني ديال لو 3 و لو 4 هما طلعو ليا اوتوماتيكمون بلا ما درت حتى اي حاجه مانييرمون. دونك نفس الشيء كنديرو توت لي سويفي اللي عندي هنايا. باغ اكزومبل هاد لي طابلو دو بور، هذا ديال لو 1، هذا ديال لو 2، ديال لو 3 ها هو عامر، ديال لو 4 ها هو عامر، ديال لو 5 مازال خاوي حيت مازال ما خدمناش اليوم هاد لو 5. دونك هاد لو 5 هذا اليوم لو 5 غادي نخدم على هاد، نحل هاد لو فيشي وغادي نبقى خدام فيه نهار كامل. في العشية فاش غنسالي لي دوني ديالي كيتسالى لو فيشي صافي غنسالي منو باش نبدا عاوتاني في لو 6 كنجي كنحل هاد لو سويفي، ثم كيطلعو ليا جميع المعلومات هنايا في هداك لو سويفي ديال داك لا جورني. دونك نمشي نوريكم الطريقة باش كنخدمو هاد الشيء. كنجيو لهنايا نسدو هاد لي جورني هادو اللي عندي هنايا، ثم نجيو نوريكم باغ اكزومبل هنايا كيفاش نعمرو باغ اكزومبل واحد السويفي هنايا ديال كليون اون كونت. باغ اكزومبل شنو كنديرو؟ كنحلو اولا خصنا نصاوبو واحد الدوسي بحال هذا الموا اكس 2020 باش اون فوا
مثلا ساليت في الشهر 9 اون فوا غادي نبغي ندخل في شهر 10 غادي نجي لهاد الدوسيي وغادي نديرلو كوبي كولي وغادي ندير ليه غونومي نديرلو هكا كوبي كولي ثم غادي ندير ليه غونومي على حسب داك الشهر اللي بغيت نخدم فيه. مثلا بغيت نخدم دخلت ساليت مع شهر 10 غادي ندخل لشهر 11 غادي ندير هنايا ونديرلو موا 11 2020 ثم نخدم الفيشي ديالي. دونك غادي نصاوب واحد الفيشي بحال هكا غادي نديرو فيه لي جورني اللي غنبقى نخدم فيهم نهار كامل من لو 1 حتى لو 31 ثم غادي ندير هاد السويفي اللي غنوريكم اليوم الطريقة باش كنعمره باش كنصاوبه. وكيبقى لنا هاد الدوسيي كل ما دخلنا شهر اخر كنديرلو كوبي كولي كنديرلو غونوم. دونك الطريقة هي هادي. كنمشيو باغ اكزومبل بغينا هاد لو مونطون هذا ديال لو 1/9/2020 كنحلو هداك لا جورني ديال داك النهار كنحلوها باش كتكون محلولة ثم كنجي لهنايا باغ اكزومبل خصني نصاوب سويفي ديال الكليون اون كونط ديال هاد الكليون هذا خصني نبقى نعمر هنايا لو مونطون اللي كيعمر كل نهار بلو بري ديال دو فونت ديال هاديك لا جورني ثم لا كونسيتي ثم لو نيميرو دو بون ديال داك النهار ديال هاديك لا جورني. دونك شنو كنديرو كنمشيو لهنايا كنديرو هنايا تساوي كنمشيو لديك لا جورني ديال لو 1/9 هي راه حليناها ثم كنشوفو فين كنعمرو لو مونطون ديال هاديك كليون اون كونط ديال هداك النهار. باغ اكزومبل هنا كنعمرو هنا في رابور دو فونت عندي هنا باغ اكزومبل هنايا في هاد لاكاز هادي ثم كنكليكي عليها وكندير اونطخي ثم باغ اكزومبل الى جينا دابا لديك لا جورني وعمر عندنا داك الكليون اون كونط واحد المونطون باغ اكزومبل ديال باغ اكزومبل 3000 درهم مع النيميرو دو بون باغ اكزومبل الى النيميرو دو بون داك السيري ديال لو بون فاش كيعمرو هداك لو مونطون باغ اكزومبل نديرولو 1015 هذا غير النيميرو السيري. هنايا غادي نلقاو بأنه هداك لو مونطون طلع ليا هنايا بطريقة اوتوماتيكية. ثم شنو كندير بالنسبة لي زوطخ جورني شنو كندير لهم كنكليكي هنايا ونجر حتى لا فان دي موا ثم كنجيو ديك الساعة كنبدلو هاد لي جورني ديال الشهر. هنايا لو 2 خصني ندير هنايا 2 لو 3 خصني ندير هنا 3 لو 4 خصني ندير هنا 4 لو 5 ندير هنا 5 لو 6 نبقى غادي معاهم حتى 7 هذا 8 ثم هذا ديال 9 لا جورني ديال لو 9 هنايا لو 10 هنايا لو 11 هنايا لو 12 كنبقى غادي معاهم لو 13 لو 14 لو 16 حتى لفن حتى لو 31 ثم كنجيو لهنايا لهاد لو بخي ديال دو فونت اللي عندي في لا ميم فوي ديال رابور دو فونت ديال ديك لا جورني. هنايا لو مونطون هو عندي هنايا غادي نجيو هنا لهاديك لو 1 عندي هنايا بالنسبة لداك الكليون هو هنايا عندي في هاد لا سيرير ثم بالنسبة للبخي اللي كندخل تما اللي خصو يبقى يبان ليا تما هو هذا البخي اللي عندي في لا ميم فوي. شنو كندير بلا ما نضيع الوقت نبقى نعاود لوبيراسيون كندير هادو كندير لهم كوبي حتى فاش كنسالي هذا كندير له كوبي ثم كنجي هنايا ندير كولي ندير فورميل ثم من بعد كنجي كندير له
كونترول اش، كونترول اش، وغادي نديرو ليه باش يرومبلاسي لنا هنايا عندنا جي اي 85. هنايا حنا غادي نمشيو نشوفو فين كاين عندنا لو بخي في هاديك لا فوي. لو بخي عندنا هنايا في هاد لا سيريل هادي اللي هي اف 37. دونك غادي نديرو ليه يرومبلاسي لنا اي 85 اي 85 غادي يرومبلاسيها لنا باف 35 بداك لو فيشي اف 35. ولكن خصنا نديرو هادوك لي دولار اللي عندنا تما في هنايا في هاد هنايا عندنا اي 85. خصنا نديرو هاد لي دولار اللي كاينين تما ما بين هاد اي مع 85. نقلبو على دولار، ولا غادي نكوبيو هادي نيشان من هنايا نديرو لها كوبي ونديرو لها هنا كولي. ثم غادي نديرو لها ترومبلاصا ب اف 35. نديرو لها هادي كوبي ونعرضو هنايا هاد اي ب اف هنايا 35. فوالا. ثم غادي نجيو نسيليكسيونيو هادو حتى لهنا ونديرو غومبلاسي تو. فوالا هاهما غومبلاسي هيات هما ترومبلاصاو لنا بهداك لو بخي اللي عندنا في داك اف 35. نجيو لهنايا باش نشوفو اف 37 ماشي اف 35 اف 37. غادي نرجعو تما نرجعو لداك السويبي خصنا نرجعو اللور ونديرو هنايا اف 37 ونديرو غومبلاسي تو. فوالا هو الثمن ديال لو بخي اللي عندنا في ديك لا جورني 7.94. نشوفوها هنايا هي 7.94 طلعت لنا هنايا. ثم غادي نجيو لهنايا النيميرو دو بون. النيميرو دو بون دائما كنديرو نفس القضية، كنهزو هادو نديرو لهم كوبي وهنايا نديرو لهم كولي فورميل. ثم كنجيو النيميرو دو بون عندي هنايا في عندي هنايا في هاد لاسيريل هادي اللي هي جي 85 جي 85. شنو كندير لهادو؟ دائما كنحتفظو بنفس الطابلو كنديرو غادي نرومبلاسيو هاد اي 85 اللي عندي هنايا غادي نرومبلاسيوها بالجي 85. نديرو جي 85 كنديرو رومبلاسي تو. هاهي غادي ترومبلاصا لنا. كنسدو هنايا هو النيميرو دو بون طلع ليا ديال ديك لا جورني هي 1015. إذا جينا لهنايا غادي نلقاو 1015 راه دخلت هنايا. بدلنا باغيزومبل ب 5000 هو غادي نلقاو هنايا تبدل بنفس الطريقة ب 5000. دونك كتبقى لنا لا كونتيتي سهلة كنديرو تساوي هاد لو مونطون مقسومة على هاد لو بخي باش كيعطينا النومبر دو لتر. كنديرو ليه هكا باش يبقى يبان لينا حتى لتحت. إذا هادي هي الطريقة باش كنصاوبو لو سويفي اوتوماتيك اللي كيبقى يتعمر اوتوماتيكمون بوحدو. دونك اون فوا غادي نخدمو باغ اكزومبل على هاد لو 5
9 اليوم لو 5 9 غادي نبقى نخدم في هاد لو فيشي ديال هنايا نهار ديال هاد لو 5 هذا غنبقى نخدم فيه حتى نسالي في العشية نحلو باش نوريكم كيفاش. اون فوا نخدم بهاد لو فيشي باغ اكزومبل هنايا عندي هنايا لي زارتيكل لي كنبيع غادي ندخل اي ارتيكل بعتو كندخلو هنايا ثم كندير الحساب مع هاد لومبلويي اللي عندي خدام عندي هنايا في هاد لين ثم هذا ثم هذا كذلك ديال الليل ثم ندخل لي ليبريفيون اللي تباعو عندي هنايا. المهم حتى كنسالي لو فيشي ديالي كامل كنحل داك لو سويفي وغادي يطلعوا ليا المعلومات سواء هنايا في هاد السويفي ديال لي فونط و لي موين دو بايمون سواء الا كان عندي كليون اون كونط عمر عندي داك النهار غيطلع ليا هنايا المونطون اللي عمر بنفس الطريقة. فقط نزيدو واحد النقطة هنايا نديرو هنايا باش ما يبقى لنا الطابلو ديالنا خاوي باش باغ اكزومبل الا شي كليان معمرش عندي هنايا داك النهار خصو يبقاو ليا لي سيريل خاويين باش يبقى ليا الطابلو ديالي خاوي. شنو كندير كنجي كندير هنايا باغ اكزومبل غادي نزيدو هنايا سي نقولو الا كانت هاد لا سيريل ونكليكي على هاد لا سيريل الا كانت أكبر من صفر يعني راه عامرة خصنا نديرو أكبر من صفر ونديرو هاد بوان فيرغول. إلا كانت هاد لاسيريل عامرة يعني غادي يعطينا هاد لومونطون اللي في ديك لا جوغني. إلا مكانتش عامرة سينو غادي نقولو ليه يعطينا فيد اللي كنرمزو ليه بهاد العلامات هادو ثم كنديرو أونطخ نسدو القوس وندير أونطخ فوالا نفس كنديرو ليه هكا لتحت. هانتا باغ اكزومبل هاد لا جورني ديال لو 9 ديال لو 3 هو معمرش عندي داك اليوم هو بقات لي هاد لاسيريل خاوي. نفس الشيء غادي نديرو لهنايا إيكال نديرو هنايا سي ونحلو القوس ونديرو هاد كليكيو على هاد لاسيريل إلا كانت أكبر من صفر ونديرو بوان فيرغول غادي يعطينا هاد القسمة هادي مكانش يخليها لنا فيد. ثم طبعا هاد الشي خصنا نديروها قبل ما نديرو ديك العملية في الأول باش طلعنا كلشي مزيان من الأول بلا ما نعاودو نفس العملية لأنه بعد دخلت سي خصني نهبط ندير عاوتاني لهاد لي سيديل هادو خصني ندير لهم كل واحد بلا جورني ديالو حيت هانتا هنايا واحد مازال عندي هنايا واحد عاوتاني خصني نديرلو جوج ونهبط هادي ندير لها 3. دونك هاد العمل خصنا نديروه في الأول. أنا وريتلكم غير الطريقة في الأول باش حتى إلا ما بغيتي تبقى تبان لك الكتابة هكا عامرة ماشي مشكل ديك الساعة تقدر تخليها غير بديك لافورميل اللي عطيتك في الأول. وهنايا نفس الشيء كنديرو هنايا سي كنزيدو سي ونحلو القوس إلا كانت هاد لاسيريل كبر من صفر يعني عامرة يعطينا هداك الشي اللي كاين في رابور دو فونت في هاد لاسيريل ديال جي 85. إلا كانت خاوية إلا كان معمرش عندي داك كليون داك النهار نخليوها خاوية وكنديرو أونطخي وكنديرو نفس الشيء بالنسبة للخلايا الآخرين أو كليكي هنايا ونجر ومن بعد عاد نبقى نبدل هادو غادي ندير لها ديال لو 2 هادي ديال لو 3 هادي ديال لو 4 ونبقى غادي معاهم حتى لافان ديال لو جورني. إذا هادي هي الطريقة باش كنصاوبو هاد السويفي اللي غيبقى يتعمر لينا اوتوماتيكمون. نورمالمون كنصاوبو واحد الشهر كما قلت لكم في الأول كنصاوبو واحد لو موا إكس بحال هكا نصاوبولو السويفي ديالو
وكنصاوبو لي جورني لي كنخدم بيهم كل نهار من لو ان حتى لو 31. كنصاوبو باغ اكزومبل هاد لا جورني هادي داكشي لي كنخدم فيه لي فيشي لي كنخدم عليهم كامل يوميا كنصاوبهم في هاد لي فيشي. ثم نوريكم من بعد كيفاش كنديرو نصاوبو لي فيشي ديال لو دو باش يبقاو يدوز لنا ستوك فينال ديال لو ان يدوز لنا كوم ستوك انيسيال في لو دو، ولي كونتور فينال ديال هاد لي عندي في لا جورني ديال لو ان يبقاو يدوزو ليا كوم كونتور ديبي ديال لا جورني ديال لو دو، وعاوتاني لا فان ديال جورني دو دوز لي ديبي ديال لا جورني دو 3، وهكذا الدوالي حتى لا فان ديال الموا. دابا نوريكم واحد نديرو شي فيديو على هاد لي فيشي كيفاش نصاوبوهم. كنصاوبو غير واحد باغ اكزومبل ديال لو دو، من بعد وبالنسبه للاخرين كندير لهم كوبي كولي وكندير من بعد كونترول اش وكنغومبلاسي هادوك لي ليزون كنغومبلاسيهم بالسميه ديال لو فيشي اللي بغيت يبقاو يجيو ليا منو لي المعلومات اللي بغيتهم انايا يبانو ليا في هاد الديبي ديال هاد الفيشي هذا. دونك فوالا كنتمنى هاد الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. بالنسبه لهاد السويفي صراحه هو مهم جدا باش ما يبقاش بنادم يبقى يدير كوبي كولي ويعمر يوميا. كندير واحد السويفي اون فوا كنسالي مع داك لو فيشي ديال داك الجورنال كنحل هاد السويفي هذا وكيطلعوا ليا المعلومات كاملين هنايا. فهنايا جميع لي سويفي اللي عندي هنايا كاملين درت لهم نفس الطريقه. بالنسبه لهاد السويفي دي موا، بالنسبه لهاد دي مارك كوني، بالنسبه لهنايا، بالنسبه لي طابلو دبور كان باغ اكزومبل هادي كنصاوب غير واحد طابلو دبور ديال اون جورني، من بعد كندير له ديبلاسي كندير هنايا مثلا ديبلاسي او كوبي، ثم كنديبلاسيه لواحد البلاصه اخرى هو كيديبلاص انا باغ اكزومبل هنايا وكنسميوه باغ اكزومبل ديال هاديك لا جورني اللي بغيت ديال هاديك لا جورني اللي بغيت يخرج لي الطابلو دبور ديالها باغ اكزومبل ديال حيت عندي كاملين هنايا حتى لو 31 باغ اكزومبل ديال هاد 32 واخا مكايناش. ومن بعد كنجي هنايا كندير كونترول اش و كندير هاد لي ليزون باغ اكزومبل هذا ديال لو ان 7 غادي ندير ليه هنايا يعطيني هداك واحد بوان اكس ال اس، حيت هذاك هذا ديال لو ان باغ اكزومبل ديال لو ان 7 بوان اكس ال اس. ثم هنايا باغ اكزومبل بغيت هنايا ديال يجيوني يتعمر ليا هاد الطابلو باغ اكزومبل نمحيو باغ اكزومبل نمحيو هذا ديال لو 31 نسميو هذا باغ اكزومبل طابلو دبور ديال لو 31. دونك هنايا شنو ندير؟ غادي ندير هنايا هذا باش تبدلو ليا هاد لي ليزون اللي عندي هنايا من لهنا حتى لو ان فهاد لو فيشي كامل غادي ندير ليه هنايا غادي نقول ليه غير شيرشي ليا لي ليزون ديال واحد اكس ال اس يرومبلاسيهم ليا بلي ليزون ديال لو 31 باش يدير ليا هاد الطابلو دبور كيتعمر ليا بهادوك لي دوني اللي غنبقى نعمر في هداك لو فيشي ديال لو 31 وكندير رومبلاسي تو. فوالا ها هو حيت سيليكسيونيت هادو خصني ندير ليه لا فوي كامله. هنايا غادي ندير له لا فوي توت اونتيير منسيليكسيونيش غير واحد لا سيلول وندير له رومبلاسي تو. هنايا ملقاش هاديك لا جورني ديال هداك النهار. دونك من بعد صافي غادي تبدلو ليا كاملين هاد لي ليزون اللي عندي لو ان غادي تبدلو ليا بهاد لو 31 لا جورني ديال لو 31. وهكذا كنخدم كنعمر كاع لي طابلو دبور اي طابلو دبور كندير له نفس الطريقه باش كيبقى يتعمر ليا اوتوماتيكمون. دونك وكنخلي كيما قلت لكم كنخلي هذاك لو فيشي كيبقى عندي ديما هكا
كنسالي هداك السوبي كنساليه كنخليه هكا، ومن بعد كنديرلو غير كوبي كولي وكنسميه بداك الشهر اللي غنخدم به. كنتمنى هاد الفيديو عجبكم، شكرا على المتابعة ديالكم، وإلى اللقاء. اللي عنده شي تساؤل أو شي غموض يديرو لنا في كومونتير وخلينا حتى نمرة التليفون ديالو نقدر نعيطلو نقولو شنو واش كنساعدو في أي حاجة بغيتوها. شكرا على المتابعة ديالكم، وإلى اللقاء.